رح خليهم يجيبوا لي بوكادين لفلك شعرك وقلم كحلي اسود، اعمل لك رسمة عينك على الموضة. كيف يعني على الموضة؟ كيف شكلها؟ بدي اعمل لك شكلها لوزية مشان يبين لون عيونك. لوزية قصدك انه مثل اللوزة؟ ايه مثل اللوزة، حتى يبين لون عينك الحلو. انت بتعرفي شو لون عيونك؟ ايه بيقولوا لي شيء ازرق شيء اخضر، بس انا بحسهم انه بيتغيروا حسب اللي بحسه. شو حلو. ميرامار، لو كنتي انتي بتشوفي مثلنا، شو كنتي أكتر شي بتتمني تشوفي؟ أمي ومراد. يا ستي مراد لون عيونه غامق ورموشه طوال. لا تكملي لا تكملي، أنا بعرفه وحافظته وباصمته وشايفته كمان. يا ستي انتي بس لو تقدري تشوفي حالك على مراية قديشك حلوة. أنا شايفتك بقلبي انتي قديش حلوة. قومي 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 اعملي لك هزي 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 محرمتك، الساعة 6 قومي كلمي معلمتك. هزي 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 محرمتك، الساعة 6 قومي كلمي معلمتك. ويا ريت تعني نعناع وسط المي لغني، وعشرة محبوبي سكر لكن أحبه جنني. هزي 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 محرمتك، الساعة 6 قومي كلمي معلمتك. ستيلا خانو. حبيبي الحمد لله على السلامة. يا أهلين وسهلين، تأمرنا عليك. حبيبي أنت طالع عمي. ولا عرفته بحالي وأنا من يوم اللي شفته جبت البلا لحالي. ريحة عويني يا زهراني. تصفي على زعجك. صحتك. صحتكم. كيف طالعوا؟ يا دربك يا خرزة، رني بجراسك رني، كيف بدي عيونه انسى وسحر عيونه جنني. إنا لإنا إنا لإنا شو عملنا، بلبل عالشجر غنى. إنا لإنا إنا لإنا شو عملنا، بلبل عالشجر غنى، بلبل عالشجر غنى. الله الله. جيتك يا غريبة. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. رح اطلع شوف شوف. وين بدك تطلع؟ ما لحقت ترجع. هدول تحديدا لازم اطلع شوفهم، لا تخافي. جورجي امني على ميرامار. عوني يا شارع شيكاغو منك إلى الو. اليوم بيننا وبينكم. سماهوس، اليوم خمر وغدا أمر. تعوا بكرة عيني، تعوا بكرة. واحد من عندكم، واحد من عنا، فرجونا شو عندكم يا حملة. الله الله أكبر.